خلاص كده انا زي الفل، انت كده بقيت زي الفل يا سامح، زي الفل، مفيش احسن من كده. بدله مغسوله ومكويه عريس. انا مش مصدق ان انا هتجوز بالسنت اللي انا اول ما رجلي بترتعش كده ليه؟ ده اجمل، ده النهارده احنا عايزينك يعني صخر كده خاص في الحديد. حديد ايه؟ انا بقول انا مش قادر، مش قادر امسك اعصابي بقى. انا معقول يا ملك هي بتترعش كده ليه دلوقتي؟ همسك ايديها النهارده واقول لها انا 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 بحبك، بحبك يا مثل. بس هو امسك ايديها ايه؟ دي كلها اساسا انا قايل فيها كف دراع ضخمه جدا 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 عليا. بس اعمل ايه؟ انا بحب. لا انت ما تكذبش على نفسك، انت مفتري، انت لا حبيتها ولا شفتها، دي ما تتحبش، دي مربعه اساسا. انت كذاب، انت كذاب يا سامح. انت كل اللي يهمك ان انت عايز تتجوز، ده بقيت الناس كلها ما بتتجوز يا سامح، انت كذاب يا سامح. بس مهم، بس مهم، بس مهم، بس مهم، انت سامح النهارده عريس لبست البدله كويت الدق، انت النهارده عريس سامح لبست البدله كويت الدق، انت النهارده يا سامح عريس كويت البدله ده. ايه ده؟ ايه اللي انا بعمله ده؟ انت النهارده سامح محترم كوي بدله راح الفرح. في ايه ده؟ في ايه؟ في ايه اللي بنتي كمان صارت ده ازاي؟ استنونا ان شاء الله في حاجات تانية هتبقى كتير ومفاجآت مع ايجيبت وان كاستنج.